راح نجرب النفاخه هاي البلاستيكية وراح نخلي عليها جميع الالوان، نشوفها شنو تطلع. بالله هذا اول لون، احمر، برتقالي، شوفوا شوفوا، برتقالي، ازرق. خلينا نشوف النفاخه مالتي شو تصير. يلا يا الله يا الله يا الله يا الله، شو تقولون شو تصير؟ شوف شلون الوانها صارت. خلينا نكمل. شوف شلون صارت.